nigga bang bang, pour that bang bang. Nigga get as about as insane as Saddam Hussein. Click click, nigga bang bang. Give a fuck if you got him again. Salam alaikum khawti, j'espère que vous allez bien. اليوم راح نحكي لكم على لو دوزيام كومبليمون اليمونتير نيسيسير اللي هو لوميغا 3. لوميغا 3 سي ان اسيد ليبيديك، حمض دهني اساسي للجسم تاعنا، ولكن الجسم تاعنا ما يقدرش ينتجو، دونك لازم نجيبوه من الماكله. عندنا نوعان من لوميغا 3، عندنا الا دي ا اللي المصدر تاعو نباتي، وعندنا الاو بي ا والدي اش ا اللي المصدر تاعهم الاسماك. ولكن الجسم تاعنا باش يستعمل الا دي ا لازم يفككو الى او بي ا ودي اش ا، مي مالوغوزمون نسبه قليله بزاف من الناس اللي الجسم تاعهم يقدر يدير هاد لا بروسيدور. دونك احنا في لوميغا 3 واش يهمنا هاد العنصرين الاو بي ا والدي اش ا. يا نبداو من الصباح وانت لوميغا 3 لوميغا 3. واش هي الفايده تاع لوميغا 3؟ لوميغا 3 الفايده الاولى تاعها انها تعاونك باش توتيليزي لي غراس اللي عندك في الكور تاعك وترجعهم كوم اون سورس دينيرجي. لوميغا 3 يزيد لك لا سبيرولين في الكور تاعك. واش دير لا سبيرولين هذه؟ تعاون وتنقص لي كرومب موسكولار. كيما ينقصوا لي كرومب موسكولار تكون عندك اون ميور ريكوبيراسيون موسكولار. واش معناتها؟ معناتها تريكوبيري ليه كي تكون تونطرين. اي ابري لونطرينمون لي اوميغا 3 جو ديريكتومون سور لي كورباتور. واش يديروا؟ يليميتيو لك هذيك لا سونساسيون دي دولور. تخوازياماتو ديروا في بالكم مليح بلي لوميغا 3 سي ان اونتي انفلاماتوار ناتوريل efficace qui aide à lutter contre toutes sortes de rhumatismes. Plus précisément, il renforce les ligaments en agissant sur la structure du collagène. Et le dernier atout non négligeable les oméga 3 fluidifient le sang وينقصوا من la pression artérielle. ديروا في بالكم بلي كل ما تكون لا طونسيون ارتيريال ناقصه كل ما تكون عندكم اون ميور بيرفورمانس سبورتيف. دونك منين نجيب انا لوميغا 3؟ لوميغا 3 تلقاوها بنسبه عاليه بزاف في لو سومون وفي لي زاردين، مي ديروا في بالكم بلي ان ادولت يحتاج من 1 غرام ل 2 غرام دوميغا 3 باغ جور. دونك لازمك تاكل كيلو تاع سومون ولا 2 كيلو تاع سردين باش تلبي لي بوزوان تاعك تاع لوميغا 3 باغ جور. دونك لازمك شاك جور تاكل كيلو تاع سومون ولا 2 كيلو تاع سردين. Let's be honest, nobody gonna do it. دونك مادام ما تقدرش تاكل كيلو تاع سومون ولا 2 كيلو تاع سردين لازمك تشري ان كومبليمون اليمونتير تاع لوميغا 3. مي لازم تعرف واش تشري ولازم تعرف لو دوزاج اللي تاخذو. الحاجه الاولى قبل ما تشري لوميغا 3 لازم تحكموا وتدوروا وتشوفوا واش فيه. واش قلنا قبيل؟ قلنا حنا اللي يهمونا هما الاو بي ا والدي اش ا. دونك لازم تشوف او بي ا بلس دي اش ا قد عندك ميليغرام في الحبه، باسكو هو يحط لك حبه فيها 1 غرام، مي 1 غرام ماشي تاع لي زيليمون اللي حنا نحتاجوهم. 1 غرام تلقى فيهم الا دي ا، تلقى فيهم ميم دي فوا يحط لك ثاني دي فيتامين. سا ديبون كل شركه وكيفاش تخدم لوميغا 3 تاعها. وي على بالي لي فيتامين ثاني نحتاجوهم، بصح حنا حابين نلبيو لي بوزوان تاعنا من لوميغا 3. دونك باغ جور لازمني 1 غرام ولا 2 غرام. الحبه هذيك باغ اكزومبل فيها 300 ملغ تاع او بي ا بلس دي اش ا. دونك واش لازمك مينيموم 4 حبات. ثاني نعطيكم انذر تيبس، ديروا في بالكم باللي لوميغا 3 ولوميغا 6 يتنافسوا على لو ميم انزيم في الكور تاعنا، يتنافسوا على لو ميم انزيم اللي بهذاك الانزيم الجسم تاعنا يستفيد منهم. دونك نتا كيما تاكل لوميغا 3 وتاكل معاه ثاني لوميغا 6 راح يكون كاين تنافس على هذاك الانزيم. ومالوغوزمون لوميغا 6 كاين بزاف في الماكله تاعنا، دونك راح يكون لو رابور اوميغا 3 اوميغا 6 يكون لوميغا 6 كتر. دونك الجسم تاعك ما راح يستفيد من لوميغا 3 بيان كوم يفو. دونك يفو ايفيتي تاكل لوميغا 3 مع لوميغا 6. لوميغا 6 وين يلقاوه جينيرالمون؟ ها القلايه، ها الفاست فود، ها الزيوتات. ايفيتيو هادو في 3، هادو ايفيتيوهم ديما خاوتي، ماشي غير باش تاكلوا لوميغا 3. سي تو بور اجوردي خاوتي، جيسبر نكون فدتكم. اذا عندكم دي كيستيون خليهم لي تحت في لي كومونتير. اذا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيوها، خليو الناس يعرفوا الاهميه تاع لوميغا 3 في لو ريجيم اليمونتير تاعنا. See you soon, get after it and get growing.